السيارة موديل 2015 شوفرليت تاهو. طبعا السيارة بما انه ارقامها كاليفورنيا فطبيعي ان تكون جارده، لان كاليفورنيا ولاية الصيف مالتها والشمس كلش قوي، فغالبا السيارات هناك تجرد، هي صار بها جراد يعني هي ولاية اريزونا. بس شيء على شيء ال body مالتها نظيف، يعني السيارة شكلها مقبول. خلينا نشوفها بالله. okay، من هنا هاي طخه عادي تنصب. okay، بيها شخوط، تشوفون الشخط هذا كله يتكحل. خلينا نشوفه من جوا. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي همينه من هنا لازم تتصلح وتتبدل. شوفوا هناك هذا من هنا همينه مشخط، داخلها كلش تعبان. okay، ال body مالتها ماشي حاله، بس الداخل مالتها تعبان تعبان كلش هواي. ما ادري والله، خلينا نسمع بعد، احنا اجينا وجينا، خلينا نسمع صوت المحرك على الاقل، نشوف شلون صوت المحرك مالتها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. والله محركها زين صراحه، صوت محركها كلش زين، خصوصا هي هسه باردة، يعني لو اكو صوت lifter، لو اكو صوت شي، لو بيها مثلا زنجيل مو زين، طبعا يخرب بهن الزنجيل هواي هن هذني، او بيها مشكلة كان طلع الصوت. بس صراحة صوت المحرك ممتاز حتى وهي باردة. ما ادري، هي يعني شوف حقاتها للسيارة 45 ورقه، حتى ما طلع دخان ما طلع شيء. انا اشوف حقاتها 45 ورقه، يعني 4500 دولار. بلكي تقدر اطب احكي وياهم هسه. شوف والله من هذا خوب، هذا اللي ينصبغ ال carpet ما يطلع. شوف مثلا عندكم هاي الشغلات هاي كلها تكلف، يعني تكلف تزيد. الحزام من هناك، الحزام شلون معضعض من هناك. لا بس يا اخي صوت محركها زبد زبد، صوت محركها زبد. والله ما ادري، لا راح اعوفها الاسبوع الجاي ازايد عليه. شوفوا من هناك همينه مشققه، كلش وسخة السيارة، يعني حالتها من الداخل تعبانة ما تفيد، مع انه صوت محركها رهيب. خلينا نشوف الاسبوع الجاي، اعوفها حجرب الاسبوع الجاي زايد عليها. اكو سيارات بالمزاد من ما تنباع الاسبوع الجاي، حتى اذا اندفع لهم بها اقل من اللي اندفع بهذا الاسبوع يبيعوها. وانا صراحة ما اعرف شنو السبب بهذا الموضوع، يعني دائما البنوك والشركات تشوف هاي السيارة، هاي مال بنك، هاي واحد ماخذ عليها قرض، من ما قادر يسدد الاقساط مالتها ساحبين من السيارة. اذا اخذها لازم حتى هم زين، يعني حتى ال 45 ورقة هواية عليها. الاسبوع الجاي حوصلها 35 ورقة واعوف، نشوف ايش قد توصل، عادي يبيعوها ما يبيعوها ما ادري. خلينا نشوف شكو بعد بالمزاد.